السلام في الناس ديالي كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير يا ربي. المهم خصكم خرجة المرض كيف العاده يتشمشوا وكنرش عليهم المعطر ديال الملابس كنديرو في المينطات. وهنايا دزت البنات باش نجمع الكوافيز ديالي. وهنا بغيت نوريكم بزاف الناس كيسولوني شنو كنستعمل شعري. كنستعمل هاد لا كريم هادي ديال السيف وكنستعمل هاد البخاخ ديال اوريفلام. بالنسبه هادو هما السيرومات اللي كندير لشعري. وكاين هاد السيف هذا اللي زيت على هاد الشكل. صراحه ما بقيتش كنديرو، هذا كيليق الناس اللي عندهم شعر يعني كثيف ويعني شعر افريقي ماشي بحال الشعر ديالي رطب بزاف ما كيليقش ليه. قالك حتيتو مغزل مسحت ضفيراتي وكنشقى وكلشي ضاربه عصفورين بحجر واحد. بزاف ناس سولوا عليا قال لي شيماء ما كيخبرتي ما كيبقيش حطيتي. المهم البنات كانوا غير شي ظروف عائليه هكا ما شكيت لكم البنات. كان الاخ ديالي تضرب في ايديه ودار عمليه لايديه، الله يشافيه ويشافي جميع المسلمين. هذا هو السبب اللي خلاني ما نصورش ليكم. كنت مع ماما، كنت معاهم هكا في السبيطار، راكم عارفين داكشي ديال السبيطارات. صراحه ما نبغيو حتى لشي واحد. هنا دزت كنوجد في الغديوه ديالي اكيد الخرشوف نايض عندي في الجرده، كنستغل الفرصه كنديرو هكا مره مره. والكوكوط اللي خديت من بيم صراحه بقات غزاله غزاله بزاف. بزاف البنات قالوا لي على سبيغاتور لا شيماء ورينا هكا الزبل حاشاكم ورينا بغينا نشوفوه كيتسبيرا قدام عينينا. اختي دابا نوريكم انا ما كنعكزش عليكم اي حاجه كتبغيوها كطلبوني عليها كنلبيها لكم. وانا غنوريكم دابا. نتوما انا شطبت بها الدار، شوفوا الخمله وداكشي كامل. البنات راه هاد السبيراتور راه الله يعمر ليها الدار. انا راه خديتها وعرفت شنو خديت، تقريت عليها ودخلت الفيديوهات ديال الناس وبزاف د الحوايج. المهم قلتوا لي ورينا الزبل حاشاكم تجمعيه قدامنا. انا غادي نوريه لكم، غنجمعو قدامكم. هذا غنسوسو في الارض وغنجمعو وهانتوما معايا واخا هاد العمليه راه ماشي بحال كيف كتكون يعني زبله هنا حاشاكم زبله هنا زبله هنا، فهمتوني؟ يعني هادو غادي هكا ندير لكم هنا التراب وهادشي اللي كاين هنا وغتشوفوا راه حتى الزغب البنات كنقول لكم حتى شهري راه كتجمعوا راه غيبان لكم. يعني غير اللي بغات تهضر. المهم راه اون فوا كتعمر لكم خاصكم تخويوها كل نهار كل نهار. شطبي بها اليوم في الليل تخويها اولا في الصباح الغد اللي ما تبغيش تطبي بها تخويها ضروري خصها تخوى. المهم انا غنخويها دابا وهانتوما معايا. هانتوما البنات انا غنخويها دابا اليوم غير من هنا باش تشوفوا بعينيكم. المهم هانتوما هاي خويتها راه هو حشاكم الزبولات. انا غير غادي نجربها قدامكم، نتمنى يكون داكشي واضح. راه باين واضح هانتوما. ايوا بسم الله. هانتوما البنات شوفوا الزبولات، هانتوما راه قدامكم. درت لاسبيراتور يعني ما عندي ما نقول لكم هم عينيكم. جمعت لا بوبيل كامله اللي كانت هكا فيها خويتها وجمعتها. واخا كتكون شويه صعيبه ماشي بحال كتكون شويه هنا شويه هنا شويه هنا، ماشي بحال كتعرمي عليها بزاف في بلاصه واحده كتجي شويه صعيبه. مي راه الله يعمر ليها الدار الصراحه. وانا الغزالات انا رجعت لكم. المهم صوبت لكم واحد البسبوسه. يا اختي اش غنقول لك اش غنقول لك ضروري البنات تجربوا هاد البسبوسه اللي صوبت لكم. صراحه مني تغديت جمعت الروينه وصوبت البسبوسه وصورتها لكم. غنخليكم دابا مع المقادير ديال البسبوسه. وقبل ما تشوفوا المقادير ديال البسبوسه البنات بغيت نشارك معكم قناه ديال صديقه ديالي ام روان. الصديقه ديالي
ظريفه، الله يأمر ليها الدار، بنوته عندها فنيونه، الله يحجبها لها والله يخليها لها والله يرزق اي محرومه بالذريه صراحه يا ربي امين. بغيت نبارطاجي معكم هذه القناه حيت هي الله عاد باديه وبغيت نشجعها. بغيت نشجعها حيت فعلا عندها محتوى زوين، عندها وصفات زوينين، ديكورات زوين كتاخذوا من عندها، كتستافدوا منها، يعني اللي تفرجتي فيها غتستافدي منها. كنتمنى البنات، كنتمنى منكم، كنطلبكم طلبا وليس امرا كيف العاده، نتمنى تجمع الصديقه ديالي باش تحقق الشروط ديال القناه، حيت باقا ما محققه حتى شي شرط من الشروط. عندها الشرط الاول اللي كتعرفوه كاملين اللي هو 1000 مشترك كنظن و4000 ساعه. صراحه هاد الشروط صعاب، انا دزت من هاد المرحله، يعني دوز واحد الشهر ديال رمضان كله بالبيسي والبورطابلات ديالو الدار كاملين خدامين باش نحقق الشروط. وما فيها بس البنات تشجعوا الصديقه ديالي روان، قناه زوينه، المحتوى زوين، تاويل، نقاد، ديكورات، غادي يعجبكم داكشي. المهم انا خديت واحد المقطع من الفيديو ديالها غنخلي لكم هنايا باش تعرفوا على روان وتعرفوا على روان وتعرفوا على الكيك اللي صوبوا لكم. نتمنى يا ربي تحققوا ليها الشرط الاول على الاقل ديال 1000 ابوني. نتمنى 1000 وحده تمشي عندها تفرحها تقول لها انا من عند شيماء، وفرحوا لي روان الكتكوت الفنه كنبوسها من هنايا. روان بوسات كبارين لك يا الفنه. المهم البنات نتمنى تشجعوا لي روان روان. غنخلي لكم دابا ونتلاقاو. كي دايرين لاباس كلشي مزيان، قدامكم مرازي روان. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، هانيين مهنيين، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مهم روان عرفت براسها، انا الام ديال روان، انا عالم روان. مهم من هاد لا فيديو كنقدموا لكم المشاهدين، وبطبيعه الحال كنشكر بزاف الصديقه ديالي شيماء اللي كنموت عليها، وكنتمنى بانكم تدعموني. وراكم عارفين القناه زعما اليوتيوب الشروط ديالو ولات صعيبه شويه، وكنتمنى زعما الا عجبتكم القناه ديالي تابوناو عندي وما تبخلوش عليا، وان شاء الله نكون في الحسن الظن ديالكم، علاش لا. شنو تقول لهم كلمه الاخرى روان؟ يلا دابا غنوجدوا هاد الكيك اللي وجدت، غادي نقطعها باش تشوفوني نيت كيفاش جات. طبيعه الحال غنعطي الروان هي الاولى. اري طبيس حبيبه. حاجه ماما نكب لك العصير. يلا هكا روان. المهم ما نطولش عليكم بزاف باش نكون خفيفه على قلبكم. المهم الاخوات، شاركت معكم هذا الكيك هذا ديال الشكلاط، كيك ديال الشكلاط بريستيج، كيجي على هذا الشكل انا قدمته. واللي بغى طريقه التحضير ديالو دخل على قناه عالم روان. مرحبا بكم. المهم البنات كيف شفتوا روان صراحه المحتوى زوين، ونتمنى البنات تشجعوهم من قلبكم ومن قلبي. البنات كنبغيتكم دخلوا تشجعوا لي الصديقه ديالي، نوصلوها ان شاء الله ل 1000 ابوني، تحقق الشرط الاول، واكيد نتمنى نحققوا لها حتى الشرط الثاني. المهم البنات غادي ندوز نخليكم مع الوصفه ديال البسبوسه اللي كتجي خطيره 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 بزاف. المهم البنات غادي ندوز دابا نوجدوا الكيك اولا البسبوسه، ماشي كيك، البسبوسه البنات اللي كتجي هكا بالنكهه ديال الشوكولاط، كتجي زوينه بزاف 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 بزاف، شي حاجه جديده مختلفه وبنينه. واكيد الدراري الصغار ما كتعجبهمش شي كيكه اللي تكون عاديه وبسبوسه اللي كتكون عاديه. المهم جيت لكم اليوم بسبوسه اللي غيموتوا عليها الدراري الصغار، كلشي غيحماق عليها. كنديروها البنات باوريو اولا ايون. المهم انا خديت هذا ديال درهم، نتوما تقدروا حيت هنا حدايا كاين غير هذا، نتوما تقدروا تاخذوا اوريو اللي كاين عندكم. المهم اول حاجه البنات في المقادير غادي نقول لكم، غادا ندير المقادير ونقول لكم في نفس الوقت. بديتي نقاد الكاميرا فوالا. غادي نقول لكم المقادير خفه نزربل باش هكا ما يجيكمش الفيديو طويل. غادي ناخذ 3 البيضات البنات، 3 البيضات، اولا نقول لكم المقادير. المهم انا غنقول لكم حيت كاين اللي كتبغي تعرف المقادير كتكتبهم. كاين 3 البيضات، كاين واحد دانون،
بيرني، كاين كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الكوك، كاس ديال الزيت كيف شفتوا، جوج خمارات، واحد ساشي ديال الارزه، وواحد ساشي ديال الكاكاو بودره اولا الفلون. انا ما عنديش كندير الفلون ديال الشوكولا. عندي هنا واحد المعلقه ديال نسكافي، وغادي نحتاجو بسكوي ايو اولا اوريو كيف قلت لكم، وغادا نديرو السميده ديال الحرشه اللي كتكون رقيقه اولا ديال البسبوسه. المهم غادي نديرو دابا 3 البيضات اللي درت، غادي ندير عليهم كاس السكر سنيده. ما تكثروش البنات في البسبوسه السكر باش ما تجيكمش هكا حلوه بزاف. الكيسان اللي درت انا هانتوما راه كتشوفوا كيسان اللي صغيورين. غادا نزيد كاس ديال الزيت، النسكافيه غادي ندوبها مع شويه ديال الماء، غير شويه، واحد المعلقه هكا صغيره. غادي نزيد الفاني، وغادا ندير هذاك النسكافيه. غادا نزيد ساشي ديال الفلون ديال الشوكولا. نتوما تقدروا تزيدوا الكاكاو، انا كنفضل الفلون كيجيني ما عرفتش كيعطي واحد المذاق زوين لا في الكيك لا في كلشي، وليت كنديرو غير هو. غادا نزيد دانون، بالنسبه لدانون البنات من الافضل نوليو تخدموا ببيرلي، كيجي زوين في الكيك، يعطيها واحد المذاق اللي زوين وكتجي هكا الكيكه بنينه. غادي ندوز، غادا نطحن واحد الكميه من هاد اوريو. المهم البنات انا طحنت واحد 5 ديال الحبات، غادا نزيدهم هكا مع الخليط ديالي، خليهم هكا شويه كروكون، ما ديروهمش يعني بودر. صافي غادا نزيد كاس ديال الكوك، هاد الكاس ديال دانون غادا ندير 2.5 من السميده. المهم نتمنى يكون هادشي واضح وباين وضوح الشمس في نهار جميل. نغني ليكم انا، نقول لي صافي سكسي. ندير واحد، واخا انا هاد السميده راه عندي غليظه، نتوما ديروا الرقيقه ونص، حيت هادي غير كانت عندي في الدار ندير بها. صافي نتوما نص الخميره، 2 البنات من الخمارات ديال الحلوه. المهم البنات خديت البايركس ديالي، دهنتها بالزبده ودرت لها شويه ديال السميده وصافي. ديجا الفران راه شاعل من الفوق ومن التحت. غادي ناخذ البسبوسه ديالي، غادا نفرغها هكا، راه كتجي شويه ثقيله، ما خصهاش تجي البنات خفيفه بزاف. صافي البنات ها هي البسبوسه ديالنا. غادي ناخذ داك الاوريو هذا اللي بقى البنات، اش غادي نديروا ليه؟ غادي نقسمو على 2. المهم انا كنقول لكم اوريو هو راه ايو، المهم نتوما ديروا اوريو، ديروا اللي بغيتو صافي. وغادا نحطو بحال هكا كيف ما بغيتو، عشوائي داكشي كيف ما جا. المهم البنات ها هي البسبوسه ديالي كيف شو قطعنا داك اوريو بحال هكا. صافي غادي ندوز دابا ندخلها الفران اللي غادي يكون شاعل من التحت البنات، ونخليوها حتى طيب على خاطرها، ونشعلوا عليها هكا من الفوق شويه باش تحمر، واخا هي قهويه يعني فيها الشوكولاط. المهم راكم عارفين الطياب ديال الكيك غتشموا ريحتها غتعرفوها طابت. المهم البنات ها هي البسبوسه ديالي خرجتها من الفران كيف كتشوفوا طابت. الصراحه ما كتاخذش الوقت بزاف. هنايا درت القطر ديالي هكا شويه ديال الماء، واحد الكاس ديال الماء وجوج سكرات، كتخليهم يطبخوا صافي، وكتسقيو بهم البسبوسه الا كنتو كتبغيو الحلاوه بزاف وكتبغيوها ما تجيكمش ناشفه. المهم غادا نسقي هاد البسبوسه غير من الجناب بحال هكا، شويه من الوسط
المهم الفتيات، ها هي البسبوسه، شوفوا كيفاش كتجي. غادي ندير ليها واحد الخطيطات هكا من الكراميل بحال هكا. يا سلام يا سلام البنات، غير جربوها غادا تعجب وليداتكم بيان سور حتى ضيافكم. ساهله ماهله خفا زربا كيف كنقول دائما. بيان سور البنات الكراميل ديروه حتى لاخر حاجه باش هكا ما يذوبش معاكم ويعطي واحد المنظر اللي زوين. ها نتوما كيف كتشوفوا كيف جات كتحمق. غادي نقطعوها وندوقوها. المهم الفتيات، ها نتوما شوفوا لي هذه مع شي كاس ديال العصير. يا سلام، ما عاودش لكم كتجي بنينه. انا ما سقيتهاش بزاف باش ما تجينيش هكا حلوه بزاف وفازكه. نتوما على حسب الذوق ديالكم. بسم الله. المهم غزالات، كيف شفتوا الطريقه ديال البسبوسه ساهله ماهله، كتحمر الوجه، غزاله، صراحه بنينه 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 بزاف. قلت لكم انا ما غادي ناكلش منها وذقت منها وراجلي حتى هو كلا منها، صراحه كتجي خطيره. نتمنى تعجبكم الوصفه وما تنساوش يا البنات اللايكات ديالكم، وكنبغيكم بزاف. وسمحوا لي على هذا الفيديو، يعني راكم عارفين كنت في واحد الظروف اللي ربي لي اعلم البنات. المهم نتمنى منكم تدعموني وتدعموا ام روان وتخلوا لنا لايك ديالكم، وشكرا لكم بزاف ومع السلامه حتى لغدا ان شاء الله. فيديو جديد، روتين جديد، وصفه جديده، وكنحبق عليكم يا اختي. يلا باي باي.